الراقي المستشار أحمد الكومي فليتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. أولا أبارك هذا التعاون مع أخي الشاعر الجميل أستاذ حمد الروبي، وثانيا أبارك له توقيع ديوان مولاتي، وأقدم تحياتي لأهل مؤسسة رابطة القلم العربي، وتحياتي للموجودين جميعا. أهلا بكم. اسمحوا لي بقى بقصيدة كده خفيفة. دي أول التجارب في اللغة الفصحى. ملك الهوى. أنا لم أقل إني أنا ملك الهوى، عشاقه قد يرتقوا حتى الجوى. العشق مثل النار يكوي أضلعي، واللائمون تجبروا في ظلمهم. ما عيب أن أبصر جمالا قد أرى، أهداني روح الحب سحرا قد يرى. إن كان سحر مسني بطلاسم، فأنا أسير السحر أصبح لي دواء. لم أنو أن أشفى أنا من ضره، فإذا الطبيب جاءني متسلحا. لم يزل قدر الغرام مهيمنا، يا شوق قد عشقت تلهفا. جعلت قلبي هائما متفردا، يجتاح أمواج الحسود تحصنا. فلائمي لا لن يلوموا مخطئا، بل حاقدون وحاسدون لمغرما. فإذا رأوا في عشق قلبي جنة، قالوا علي بأنني ملك الهوى. أي نعم. أقول ولا بلاش؟ لا قولي. طيب نعم. ولا خلاص. بس أنا غير مش عارف. سيدي يا رسول الله، حبيبي أنا ليتك تحلو والحياة مريرة. ألا ليتك ترضى والأنام غضاب. ويا ليت ما بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. حبيبي يا من به علقت روحي،
بين أجفاني، عدمت النوم والصبر والهنا، وفارقت إلفا كان مني مدانيا. أرى الحب داء قد تمكن في الحشا، وما لي سواك يا حبيبي، لي طبيبا مداويا، فالقلب الذي به خلل والله لا يشفى مزاجه، ولو أغرقته في العسل من لم تجد في قلبه روح المحبة، فصلي عليه صلاة الميت قبل وفاته. شكرا. شكرا للمبتهل والمستشار والشاعر أحمد الكومي.